بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا هذه لاكات فيها بروي متاع طوندور. دي فو طوندور. امريكان وحنا حوالي سكت شو دي فو طوندور. والله ما نعرف. طوندور انا دابا سكت معناتها انزل بريد لا ما عرفت فمك غير هكا غير ساكت ساكت. الأغلبية طوندور هذاك. ناحية طوندور. اشرح لهم يا هيك. ازرع واحد يسرع واحد خلينا حلفون خير. حلفون حب شفنا حلفون هذا فنارات وهذا وباراشوت ووليدات عريب نشوف. تو جبنا الطوندور الجديد باش نركبوه.
توا ركبنا الطوندير وكبسناه. توا باش نرجعوا الكروة. عرفتوا الطريقة اللي عملها توا. اسيستي وعندنا بولي الترناتور. عندنا يعني بياسة 2 3 4 5 6 بياسات تدور عليهم كروة. 2 طوندير و4 بولي. نكبسوها هكاكا قبل ما نركبوا الكروة. من بعد نركبوا الكروة متاعنا. من اللوطة للكليماتيزور البومب اسيستي للطوندور لوطاني هذايا للانترنتور. قلنا كيفاش تعمل. عندنا كروة تتعدى تنزل على الطوندور هذايا لوطاني اللي هو فيكس، تمشي للكليماتيزور اللي هو الكمبرسور هذايا، تعاود ترجع للبومب اسيستي هنا، ومن بعد تعاود ترجع للطوندير هذايا الموبيل، الطوندير الموبيل يتحرك، ومن بعد تمشي للانترنتور. طوندير موبيل هذاك ندوروه باش نجموا نركبوه للانترنتور او العكس. تمشي طول للكليماتيزور هنا، من الكليماتيزور ترجع للطوندير اللوطاني الفيكس هذا الفيكس، ومن بعد تمشي للبومب اسيستي من هنا، تمشي للبومب اسيستي وبعد تطلع للانترنتور، ومن بعد ترجع للطوندير موبيل. واضحة العملية؟ واضحة العملية. شوف هنا عندنا تبدا من الموتور من هنا اللي هي بولي موتور، تمشي طول الكليماتيزور للكمبرسور هذا الكمبرسور نتاع الكليماتيزور تمشي له، من بعد ترجع من الكمبرسور ترجع للطوندير الفيكس هذا